الأحوال تجيعها صباح سلطانه بنادم يدوان كي يشوف الماله يولي خوان ما يعطي الأمانة. سبحان الله مغير الأحوال بايت شيعان صباح سلطانه يقول بنادم يدوان كي يشوف الماله يولي خوان ما يعطي الأمانة. بالك تحصل المال يهبل تنسى حبابك تتخط زيد تهبل الناس منك تكرهها تمل عيش راجل كن يا صاحبي فحل. سبحان الله مغير الأحوال بايت شيعان صباح سلطانه بنادم يدوان كي يشوف المال يولي خوان ما يعطي الأمانة. ولا وليت طابر يا سمير، وليت ملك ملوك افريقيا. الحمد لله يا رب عطاني لقيت قلبي. اما فما حاجة خايبة في الافريقيا، ما يلبسوش ملابس داخلية، فما courant d'air. اما ما عليناش، انا ملك وكلمتي مسموعة، انا نقول لهم الكلمة سرية وهم يتحاولوا. هرقنا يا اخي انا هارب ولا تسطيره، خنروحوا يا سمير. يا دي خنروحوا، انت شد عليا النمر بتاعك عاجبك سمير هكا عاجبك، عاملين لي زق بتاع دندونه تفرج لابسين انت برا طيب عشاك انت. شوفوا حل يا ودي، شو البيع الكلبة ذي. ايش بيك تتهجم على الملك؟ normal انت في مخك يا سمير. Mon ami يقول له خلينا نقرب لك نحكي معاك، نكرت فيا سمير. C'est mon ami هذا ولد صباح الترشه صاحبي. يا ولد ما يسمعكش كي تحكي معاه، ما يفهمكش، يلزمني انا اللي نأمره خاطر انا الملك. قالوا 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 زيد تمتم هكاك صاحبي هذا الملك صاحبي mon cousin هذا خويا. اش تحب؟ شوف لنا حكاية معاك سمير، هاك وصلت وليت واصل، شوف لي اي حكاية معاك لهنا. ولا بدينا عاد هذاك الاكتاف وجيب لي خاطر انت ولد فلان ولا ولد فلان، نحن عندنا الديمقراطية في قبيلة القالو قالو. برسمك شوف لي poste معاك يا سمير. لا على خاطر العشرة، على خاطر خدتي من جاية باش نحطك وزير النقل. وزير نقل؟ اي يا دي ما نقل، وينو transport ترى فيه لهنا؟ بالله الكرة اللي عندنا شنو لونهم؟ صفر. ايه لهنا فما زرافات صفر، تنجم تسوق زرافات. المتروات شنو لون؟ خضر. ايه والتماسح شنو لون؟ سوق تماسح رجل الامور. بالله يا سمير تفرق فيهم عليا يا سمير مع القالو قالو نتاعك، يا لا نعرف لا قالو قالو لا ما قالوش ما قالوش، راني مكور بيك راني. المستورجي. نسم علينا الهوى من مفرق الواد. شنو هي الموسيقى اللي حطها لي على الصباح؟ فيروس يا ناس. بدل الموسيقى. نبدل لك. اش قولك؟ يا باديس، وعليها ذوقك في الشر يا باديس. ونحن شيخين هكا طايرين تيران بالموسيقى هذه. مرة جيب لي الكتاب بتاعي من المكتبة، هذاك الجثة الخامسة. الجثة الخامسة؟ خليني نقرا منه ورقتين. جبت لك حاجة أخرى اليوم باش تبدا بها نهارك. 60 جريمة في يوم واحد. Ah bon؟ من عند خوك. Merci beaucoup باديس. غير حتى مزية. يا باديس محلاه ذوقك في الشر. نعرف. سي ناصر، رغم ما ركبش البرا قالت لك نحب ندخل وداخله داخله راني. انا ناصر ولد بواط. انا ناصر ولد قزاز. بواط قزاز كله منكر. شوف الناس شافوا ولدي خارج من الشركة نتاعك، رد بالك راني نخبر عليك الحاكم. انت راك مسؤول. حاجة اخرى، ولدي راهو récepteur في امن الدولة، راك تخاف حتى على روحك. وانت ولدك شكون؟ ولدي شكون؟ ولدي صبري لاس فيغاس ومندراك. صبري لاس فيغاس؟ اه. ما انت خالتي منجيه. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. ليه خالتك ندابه؟ اقعد ترص غادي. نتكلم فيك. اسمع سيدي، ناصر ولد قزاز ولا داني في الكولونيا. ولدي وين؟ صحيح صبري رجال الشركة فريتو وعطيناه خدمة وخلصناه احسن شهرية. الشاكر. اما ولاد الحرام، ولاد الحرام يا بديس، الخلطة خايبة. خلطه. هكا ولد الحرام سمير دبر له خيط صحيح وحرقه للطليان. سمير قلت له رد بالك من سمير. نعم. سمير راهو منحس، راهو جراير جراير، اخطاك يا وليدي منه. يا ناري ناري على ولدي، يا ناري ولدي حرق. والله غالب خاتي منجية، الشباب ضاع في البحر. ضاع بحر وبر، في تونس تبدي. بديس قل. كلم لي الولاد يخرجوا براسي قرنيت ويمشوا يلوجوا عليهم في اللمبادوزة. tout de suite. قدرة ربي نلقاوهم. برا يا ناس، برا يا ناصر، يعليك على من يعاديك. عايش. برا يا ناصر يراك شجرة وناس قايل تحتها. عايش. برا يا ناصر يراها خضرة وراك وقدامك. بديس oui. كلم لها الشوفير تاع الشركة توا ويروحوا بها قدام الدار. tout de suite. خاتي منجية جايتك لشركة عزيزة ما يجيش منه تخرج فارغة. هذه سبحة طاهرة من بيت ربي، خذها. ادعي، ادعي الربي، ادعي الربي ولدك يرجع لك سلامات، وادعي لي ليا. ندعي لك يا ناصر، ندعي لك. يا مكسور وعدوك مكسور. عيشك. برا يا ناصر، برا يا ناصر. لا يا خاتي منجية. برا يا ناصر، الله لا يحوجك الريت سيكو. لا يا خاتي منجية. يلا كل من يا ناصر. سي ناصر رجع لك موزيكتك؟ رجع لي موزيكتي. اسمعني، توا تتقيد عليهم حرقة وماتوا في البحر، ونخرجوا نحن نضاف الللجو. الحرس يخدم الحمد لله. اسمعني، زعما صار فيهم الولاد؟ شنيا؟ الولاد شنو صار فيهم؟ صار فيهم؟ رحمك الله. كليهم الحوت. من بنو الحوت، من بنو الحوت. ملا بنا، ملا بنا الحق، ملا بنا. ريت كيفاش الناصر طيشنا في باله باش نموتوا. بالك راهم ماتوا في البحر. يا ودي بالعكس، كان قعدنا في الحومه هذيك رانا موتنا بالشر وموتنا بالبتاله. الحمد لله يا ربي، واحد ماكل شارب شايخ مش normal. ريت الحوت هذا بنين، الماكلة اللي كليناها في نص النهار بنة عالمية، لتوا لا عرفت هذيك شنو بنينة على الآخر. عجبتك كليناها في نص النهار هذيك؟ يا ودي بنينة باش نقول لهم يعاودوا يطيبوها لي غدوة هذيك. عرفت شنو هي هذيك؟ شنو هي؟ ضبوط ورن. C'est délicieux، شكون مولاه هذا؟ C'est délicieux. اسمعني، خلينا في الحوت خير. برجولية حاسس اني معدتي ماهيش باش تفهم اللي الحوت عندها برشا ما كلاتوش. باش ندخل Google Sport فهمتني، وباش نعمل mise à jour، mise à jour باش هكاك تفهم notification تاع الحوت هذا الكل. يزي يزي تو تاكل هكاك تمسخ بيديك، اش بك همجية؟ اني انا نوكلك. هاي عاش ولدي، هاي حلك الكراج، هاي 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 هاي. تيتا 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 بابا جاب حويتا ليناها في زويتا وتاجيني تش تش تش. هاي مالا بنا، شكون مولاه هذاك؟ هاي قالوا قالوا تش. نعم قالوا قالوا تش. قالت لك قول تش. قالوا قالوا تش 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 تش. يظهر لي هذا ايه بزنس وبها. تش ايه بزنس وبها تش. شاد قالوا قالوا تش. لا والله يا صبري، لا يعرف يبزنس. طلعت من هنا في تش مش normal. انا لازمني نكون indifférent عليه، لازمني نخترع كلمة أخرى. يعود نقول تش نقول بش بش. ها؟ قالوا بش. شنو؟ قالوا بش. هذه صلى على النبي. قالوا بش. يا ودي ما قلتش بش. عايش. لا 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 عايشك. هذه رانا اولاد عائلة. لا لا عايش خويا، انا ما قلتش. لا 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 ما قلتش. هي هبط يديك عاد. رانا ولاد حومه، هبط يديك. قالوا والله العظيم رانا نعطيك بونيه تتفرش. قالوا كس كس. لعبه هذه والله صدمة، حرف يقلب الموازين الكل. شبيه تذبل في عينيه هذا؟ شبيك بنات عامة تذبلي في عينيك؟ قالوا بنان. قالوا قالوا يعطيك الصحة. قالوا قالوا أناناس. قالوا قالوا الله يرحم والديك. قالوا قالوا مش تقتلني بالغلة ذيك. ربايك جاي حطي له يتعشى. قالوا قالوا خي طايحة بمكسور الغلة ذي الكل اخت. قالوا قالوا الله يرحم والديك. قالوا شو نعمل الكلبة ذي باش نصبح معاه. قالوا قالوا تربحك يا سمير. قالوا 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 زيني عامل حالة حيرت قلوب الرجالة ويا سعد اللي نكون حلالة وقالوا زيني عامل حالة. ميرسي ميرسي. والله كان مودي مازال يقول لي شبيك تلبس في ال rose وراس ماما نكسر له راسه. انا خاطر ما حبيتش نكسر له راسه خاطر خاف لما تجي الباك تعمل شو. اما خالي مازال يقول ايه. شو مكتلني الشر من الصباح على ريقي. يعجبك شي هات حل برك انت السفير. ايه صباح الخير. صباح الخير. عبش من جري جري. شنو اللي تاكل فيه هذا؟ مطبقة ذي. ها كو بالك أول مرة راه مطبقة. مطبقة أودي مطبقة ذي. كول كول حارة على الصباح تفيقك. وراس ماما كان تشلق بيا ناكل مطبقة ما تعمل لي punition، أما على خاطرك باش ناكل. واش قول؟ piquante برشا. الساعة طايبة مليح، جاوني محروقة. في ناس. نقول لك حاجة، في بالك اللي أنت محليك؟ عايشك عايش خاي. وش بك تتغصور أنت خاي؟ عندي trac. لطف ربي يلطف بيك، مشيتش عليه للطبيب؟ ليه trac معناتها عندي خوف تو. اسمه trac. نزيد نقول لك حاجة أخرى. قول بركة مررتها لي اللقمة. في بالك اللي أنت عينيك محليهم؟ عايش. وخشمك محليهم وفمك محليه و وين هابط؟ مازلت هابط انت. جيت باش نعطيك طرف مطبقه وليت تبولد عليا مناظر. اقلب وجهك من هنا ولا اقعد تو نمشي. مازلت الدور باقية ولا نجي هنا وتعذبني. محليها المرأة العنيفة.